السلام عليكم خوتي خواتاتي، واهلا اهلا وسهلا ومرحبا بكم. الله يطول لي عمركم. هذا الفيديو تصنتوا ليه من الاول حتى الاخر. كيف شفتوني راني حاطه غير القهيوه ديالتي، والله ما لقيت الوقت باش نشربها. على ود انا اتجهت لاتجاه ثاني. دابا انا كنخدم في التيك توك، كنخدم في القناة التجارية ديالتي، يعني الصالون عندي راني كنمشي كنضرب فيه دوره. اللي عنده باب واحد الله يسدو عليه، يعني نعطيو الوقت وقته. امتى غادي نرجع؟ قريبا ان شاء الله، ولكن نعطيو الوقت وقته. علاش؟ على ود انا عندي جوج ديال المتبعات ديالي ديال القناة، والله العظيم الا وحده بكات اليوم، حطات لي audio كتبكي. والبارح وحده غير كندوي انا وياها وبدات كتبكي مسكينه. يعني قلت لهم نرجع ان شاء الله، ولكن نعطيو الوقت وقته. اذا ما هو الموضوع حليمة؟ الموضوع السيدة، ما غاديش نقول سميتك، اللي كتعيشي هنا في la France وعندك اختك في السبليون، ياك؟ يعني نقول لك واحد الحاجة، شي انا كون بغيت اللي يعيط ليا ويبقى يصوني عليا ويضغط عليا، انا كنت تزوجت ولا كنت صاحبت مع العيالات، هما غاديين عندي وانا جاية عندهم ونعطيهم نمرتي وهما يبقاو يتحتوا معايا وانا نبقى نتحتت معاهم. انا ما عنديش مع داك العالم تبقاي تصوني عليا. عرفتي الساعة مع صونيتي عليا البارح في الليل وعطيتي النمرة، انا غادي نقول لك النمرة لما عطيتيها، ها هي يا عطيتي النمرة كتسالي 82 04 38، ما نقولش الارقام الاخرين باش تعرفي السيدة ماشي ذكية، يعني ماشي ذكية. نخدموا الذكاء واحد شوية، حيت ملي كتبغي الانسانة تتصل بيا اول مرة ما كتحطش ليا ثلاثة الاوديوات، واحد تابع واحد تابع واحد تابع واحد، وتصوني عليا. ها هي غنبينش غير النمرة، شتيها ثلاثة الاوديوات وصونيتي جوج ديال المرات تقريبا. انا نقول لك حتى الساعة باش ما يقول حتى واحد 11:30 الليل. شكون اللي كيعطيك انت الاذن تصوني عليا انا في 11:30 الليل؟ يعني غادي نقول لك واحد الحاجة، الكوليه ديال السيدة اللي في السبليون معكسه من الاول، معكسه. الكوليه مشات ليك ياك، وضربات تقريبا 15 يوم وهي كدور في السبليون، ورجعات ليا الكوليه، رجعات ليا. نط انا مع ضغطي عليا الكوليه ما جاتش، الكوليه ما جاتش. مشيت انا la poste لقيت الكوليه كتسناني، قلت لهم علاش؟ قالوا لي ما مشاتش خداتها، خلينا ليها avis de passage وما مشاتش خداتها. بقوة جمال ما تعصب قال لي صوري ليها الكوليه والورقة ديال la poste اللي عطاوني بين ما الكوليه رجعات، حيت انا الكوليه كنخلص عليها، الا ما خديتيهاش ترجع ليا. كنصور ليك وكنصيفط ليك وكنقول لك راه انت اللي ما مشيتيش خديتيها من la poste. كتمشي على ما قلتي ليا، قلتي ليا مشيتي la poste ديال الحومه ديالك، وقالوا لك la poste ديال الحومه ديالك في السبليون قالوا لك الكوليه ايه جات، ولكن ما عرفناش علاش ما وصلناهاش ليك. داكشي ماشي شغلي انايا. اذا انا اش قلت لك؟ قلت لختك الكوليه غادي تعاود ترجع. اختك خلصات على الكوليه مرة ثانية، ماشي خلصاتني انا، خلصات البوسطه، فلوس البوسطه على ود انا خدمتي عملتها. D'accord. خرجوا، قلت لكم نهار الاثنين غادي يخرجوا الكوليات. الاثنين صيفطنا 8 الكوليات، الثلاث صيفطنا 6 على ود البلاصة فين كنصيفطوا الكوليات c'est des machines، كنديكلاري داكشي في الديوانه، ولو تكوني ساكنة حدايا غير نص ساعة المكانة داكشي كيدوز في الديوانه، داكشي كيدوز على طريق الديوانه. علاش؟ على ود داكشي اللي انا عاملاه لداخل كنديكلاريه. اذا الكوليه مشات، الاثنين صيفطنا، الثلاث صيفطنا، لا بعلا انا ما كنخدمش ما كنصيفط والو. اليوم صيفطنا 6 الكوليات وكنتفرقوا في les postes على ود ال bureau de poste، ال bureau فين كنصيفط انا ديك السلعة. تيقول لك لا ما بقيناش نقبلوا من عندك اكثر من 3 الكوليات، فوق 3 الكوليات لا. جي غدا ان شاء الله. اذا كنتفرقوا انا وجمال الله يطول ليه عمره، كنتفرقوا بصح باش تضغطي عليا وتبقاي تصوني عليا واختك كتصوني عليا وفي 11:30 الليل وكتعطيني مرتي لناس وحدين اخرين، اقسم لك بالله تنبلوكيك انت واختك. الله يطول لي عمرك. هاد الشهر هذا ديال الشعوذة وديال التخربيق، انا بمخي مخربقه. اذا ما تجوش تلعبوا مع واحد الانسانة والدينها المشاكل، تزادت في المشاكل وكبرات في المشاكل وتزوجت المشاكل وعشت حياتي كلها مع المشاكل. يعني حبيبتي عندي داكشي بحال هاد القهوة اللي حاطه قدامك، عندي بحال شارب القهوة، اللي بغى يدق عليا اهلا وسهلا، حياتك نرجعها لك عذاب. d'accord. اذا بلا ما تعملي ليا ديك القنبه وتبغي، شتي البوسطه كتعمل خدمتها، الكوليه تخرجوا، والكوليه ملي كتوصلك انا كيجيني ايميل في l'adresse email ديالي كيقولوا لي الكوليه الفلانية مولاتها خداتها. بصح انا باش تضغطي عليا وتخنقيني اقسم لك بالله تنبلوكي الزعطه كله، نبلوكيك من القناة، من اي تواصل اجتماعي نبلوكيك، نهزك في العماريه. انا هكا ما كيضغط عليا حتى واحد، خدمتي كنعملها وسنين هادي سنين هادي وانا كنخدم هكا. الناس عاطيني الفلوس كثر منك، شي الناس عاطيني الفلوس كثر منك، انا غادي نوريك. ها هما يلا مشيت جبتهم، ها هو مليون يلا مشيت جبتو. السيدة عطاني مليون وزادتني مليون، وهاد السيدة هادي اللي مخلصاني يعني 2 المليون، قلت لها ما نخدمش لك تكمل ليا فلوس، صيفطات ليا مليون وزادتني مليون تاني. عرفتي شنو هو السيدة كتقول ليا؟ لاله حليمة وقت ما كان عندك الوقت ليا، غير ما نبغيكش تزربي عليا، يعني ما نبغيكش تكركبيني هكذا تقلبي وتقلبي وتصيفطيني. non، الناس كيعطيو الوقت وقتو. اختي وكتصوني عليا في الليل مع 11:30 الليل. البارح انا في ال live في القناة التجارية خدامه، كتقطعي ليا المكالمة ما بيني وبين الناس. اختي ملي كنسالي كنقلبها للتيك توك، انا ما مجوجه حتى واحد. اذا الناس اللي انا كنبغي نتواصل معاهم، هاد الناس انا عزاز، انا كنبغي نتواصل معاهم. كاينه لاله مينا شكرا ليها، وكاينه لاله رشيده، كاينه لاله عيشه، كاينه bien sûr بنتي العزيزة اللي هي بحال بنتي، هي حلومه. وشكون خو اللي كنتواصل معاه؟ كاينين شي، المهم هما شي 5 النساء، لا كاينين 3 عاوتاني في المغرب، اقسم لك بالله ما بقيت عاقلة على سميتهم. هادوك انا بالعكس انا كنبغي نتواصل معاهم. لاله فاطمة، voilà لاله فاطمة، هادوك الناس كيخلوا لي audio كنخلي لهم audio. mais باش تجي انايا تبغي تقجيني، يعني دابا انا داخله هذاك التليفون بعدا، شتي هاد المشقوف هذا انا ما كنديش معايا، هذا كيبقى هنا. انا عرفتي الباب ديال l'ascenseur تحل وكنسمع ال sonnette sonner sonner، كنقول ويلي التليفون فين كيصوني، وانا حطيته حدا الباب ومشيت بحالاتي، ما كنديش معايا. انا مسطيه نديه معايا، انا كندي معايا 2 ديال التليفونات اللي هما مهمين، الباقي ملي توصلك خدمتك انا البوسطه كتعلمني، كتجيني une adresse email. وهانتي باش تعرفي بما راكي خنقتيني وكان شي واحد يستعبدني، راه تعاود تجيني sonnette ولا تعطيني ما شي حد يعاود، اقسم لك بالله كلشي تهز في العماريه، كلشي bloqué حتى توصلك الكوليه. عاد باش انا غنعرفها وصلتك وانا اللي غنحيد لك ال bloc الا بقيت عاقلة، الا بقيت عاقلة. عرفتي شحال من وحده كنبلوكيها كتقول لي حيدي لي ال bloc، انا ما كنعرفش نحيد ال bloc. انا علموني اللي عصبك تسدي عليه الباب، وهو اللي عصبك بلوكيها. كيفاش تبلوكي، كيفاش نحيد ال bloc، يلا غادي نتعلم ليها. الله يطول لي عمرك. ما تحلميش تعملي فيا السكر ولا تعملي فيا شي مرض، ما تحلميش. الباب اللي كيجيب لك الريح، انا الباب اللي يجيب لي الريح كنسدو كنستريح. علاش كتجبرونا نعملو بحال هاد الفيديوهات؟ واش انا مجوجه؟ حتى نكون مجوجه به يقول لي فيك تي، هذيك كلمة فيك تي اذا انت كتشك فيا، اذا دار القاد يا سيدي ونطلقوا. علاش؟ انا واحد المراة بدراعي، انا نخدم وناكل ونوكل، انا ما كنتسناش في الراجل يجيب لي البطاطا والبصله ومطيشه، jamais de la vie. من نهار عقلت على راسي وانا كنتقاتل على قرايتي وعلى خدمتي. اخر همي هي الكوزينة، الكوزينة هي اخر همي، وملي كندخل ليها استسمح على هاد الكلمة، ملي كندخل لها وكنخرج منها كندفل عليها، كنقول الله يلقيها لك، اللي كيدخل ليك كيتدفن فيك. استسمح على هاد الفيديو وشكرا لكم. وانا ذكرت الناس اللي قلت لكم انا كنبغي نتواصل معكم، شكرا لكم. شوية ديال الوقت وغادي نرجعوا ان شاء الله لللايفات. وتنقول الله يطول لي عمرك الاخت شريفه من الجزائر اللي كتعيش هنا في la France، والاخت حفيظة من المغرب، كنقول لكم الهلي يبكيكم، يبكي عدوكم، والله دموعكم لا غاليين عندي. شوية ديال الوقت وانا غنرجعوا لللايفات، راه غنعلمكم بواحد الفيديو ان شاء الله. احبكم في الله والسلام عليكم. نمشي نشرب القهوة ديالي، يلا تلاحوا، ماشي عليكم نتوما، على اللي مقصودين واللي تعمل عليهم هذا الفيديو.